سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في فيديو جديده. دونك اليوم راح ندير لكم ان ميغا اول باسكو عندي بزاف عفايس شريتهم وكاين كيلكو تروك لحقوني جوست لهنايا. دونك جي اسيي دو غاردي لي تيكي تاع لي برودوي كلش باش نوري لكم لي بري تانيك، واللي ما عندهمش تيكيات نسيي نمد لكم لي بري دابري واش شفيت. دونك باش ما تجيش لا فيديو طويله راح نبداو توت سويت. Alors الحاجه الاولى اللي حنبداو بها سي لي برودوي اللي لحقوني من عند نيو شيك. دونك سي لا دوزيام فوا جو كرو اللي ندير معاهم كولابوراسيون. هاد لي برودوي بيان سور بعتوهم لي غراتويتمون وانا خيرتهم سور لو سيت. جو كرو مدوا لي $30 ولا مانيش غلطه، وخيرت هاد لي برودوي كامل راك تشوفوا فيهم لهنايا. دونك راح نوري لكم واش خيرت. هاد لو ساك تاني خليه هو الاخر نوريه لكم. Alors j'ai pris هادوما les douilles مع لا بوش ديالهم باش نستعملهم في لا باتيسري. j'ai pris غانيت هاد لو رولو هدايا باش نديرو في لي جوان تاع سال دو بان تاع لا كويزين اي تو. خرم السيليكون ويشد تري بيان باسكو j'ai déjà testé un petit bout في لا سال دو بان. j'ai pris تانيك سمحوا لي على لو بروي لي كوفيرك جو تحطوهم فوق الاخر تاعكم بلاره ولا حاجه وتغطوا به هكذايا يجوا فيها 4 فوالا. هذه سي لا موين، كاينه وحده صغيره عليها وحده صغيره انكور وحده اخرى كبيره عليها. الثانيك هادوما لي توب هادوما اللي نقوا بهم لي كاسرول وكلش قلت لكم باسكو سون فريمون تري افيكاس. دونك عاود خديت منهم وخديت تانيك هادوما لي مول باش ندير بهم شغل كيما ميم شوز كو لي كانيلوني مي وشنو باش نستعملهم بور لا باتيسري. دونك نقدروا نديرو بهم دوك نوريهم لكم. جاي البنات سي ان توب هكا تحطوا فيه لا بات و نورمالمون ما يلصقش دابري واش شفت في لو سيت. وبيان سور هذا لا بروتيكسيون بلو هذه تتنحى سي كلير. دونك فوالا. Et enfin ديت هذا لو ساك ايزوتيرم. دونك الداخل جاي هكا مليح بور البحر ولا بور غاردي لا فريشور تاع لي زاليمون. جاي هكذا يتغلق لهنايا دونك يتزير تو سامبلومون فوالا. و فيه هكايا يدين وفريمون شباب، يعني لي موتيف تري جولي. جو كرو كاين 4 ولا 5 موتيف ديفيرون. انا خيرت هذا باسكو عجبني بزاف. مي وشنو صغير يوري بان لكم في لو سيت بلو غران مي هو هيك لا تاي تاعو على حساب يدي. Alors نعاود نذكركم باللي pour le site New Chic تلقاو كامل لي ليان في لا بار دانفورماسيون مع لو كود برومو ديالي باسكو جينيرالمون يمدوا لي ان كود برومو تاع 10%. واللي تحب تشري من هذوك لي سيت باسكو دائما تسقسوني تقدروا البنات تحلوا ان كونت بانكير تولي عندكم اون كارت دو كريدي. انا بيرسونيلمون عندي ان كونت بانكير لا كارت دو كريدي نخلصها 800,000 جو لي بايي او ديبي 8000 دينار. من بعد تشرو بها كيما تحبوا تقدروا تغليوها مع فوتر كونت باي بال. دونك كاين بزاف لي بنك اون الجيري اللي يديروا هاد لي كارت دو كريدي. فو با هيزيتي باش تروحوا ديروها، سينو كاين دي باج يشرو لكم وشنو يربحوا معكم دي كوميسيون. Deuxième site, le deuxième et le dernier site اللي بعت لي دي برودوي في هاد لو اول سينو لو ريست كامل انا شريته دوك نوريهم لكم. سي لو سيت نيكول دايري. دونك نيكول دايري هاي ليك هادايا. هاد لي برودوي هادوما ماشي ليا، كنت درت لكم ان كونكور في انستغرام vous avez été nombreuses à participer وربحت وحده فيكم. دونك هي اللي خيرت هاد لي برودوي. الا بري شوفوا انا خاطيني كامل هادوما لي تروك تاع لي زونغل ايتترا مي الا بري دي ستامبين بلانس جو كرو سابيل كوم سا باش يديروا بهم لي زونغل ديالهم. دونك لا ديكو هذيك اي تو. حليت وحده فيهم باش نوريها لكم الداخل كش عامله. ما حبيتش نحلهم كامل باسكو ماشي ديالي ما رايحين لعندها. هذه اللي حليتها فوالا. الداخل سي ان تروك كوم سا ان رون ويتنحى هذا البلو وفوالا vous appliquez sur les ongles. je ne sais pas comment ça se passe. l'essentiel هادوما هي اللي خيرتهم. دونك انا بخي 6 هكايا بلس خيرت ان فيرني ا اونغل كيف حليته جيتي اوبليجي ما بال باش نوري لو برودوي تو سامبلومون على كاميرا. دونك خدات هكذايا ان فيرني ا اونغل في هاد لا كولور. Alors كيف pour هذا لو سيت تلقاو ان شاء الله لي زانفورماسيون كامل en barre d'infos. دونك لي ليان تاع لي برودوي ولا كاين تانيك ان كود برومو نحطو لكم en barre d'information. سينون لا في اللي ربحت هذا لو كونكور جو في لا ريكونتاكتي نتلاقى بها ونمدهم لها.
ندوزو لي زاشا اللي درتهم انا. دونك كي رحت لدارنا باسكو كيما على بالكم اللي تبعوني في انستغرام دايوغ نيزيتي با باش تبعوني في انستغرام دائما نقول لكم سي نورمال الجيريان كاهو. كنت في دارنا دوكو بوجيت شويه لتما. دونك البلاصه الاولى اللي رحت لها سيتي درغانا وشريت دي شوز عند الحوانت و اون سول شوز جو كرو في المارشي. دونك الحاجه الاولى حنبدا نهضر لكم عليها. كاين واحد الحانوت سا كونسيرن سورتو لي مامون فوالا لي فام كي فون دو ميناج اي تو ا لا ميزون. كاين واحد الحانوت جاي مور لا سيتي يونيفرسيتير تاع لي في تما في درغانا يبيع بالريتلا لي برودوي دو نيتواياج. لي برودوي ديالو ils sont top. دونك ما تقولوش لازم نشري غير الحاجه الغاليه فات با جو تو ابار لو جافيل موسونت ديالو اللي ما تعجبنيش بزاف باسكو ما طولش بالخف. لو جيل هذاك يولي ليكيد وهو يقول لكم ما تدوش عليا بزاف. بريف دونك انا شريت عليه 3 ريتلات سافون بور لي مان و 3 ريتلات سافون بور لا فيسيل. لو ريست كان عندي مي شنو يبيع كامل لي برودوي دو نيتواياج. لو سافون بور لي مان البنات سي اون توري اون ديريكت تغسلو بدوف ريحتو بزاف شابه جاي شغل بيض هكايا. ودوك نسيت ندير لكم لهنا اون بريز دو في ما قدرتش نوريهم لكم لهنا خاف كنطاشي روحي ولا. فيسيل اي فريمون تري بيان كيما نقولوا الاخرين دوك لازوتر مارك ما عندهم حتى حاجه زياده عليه يرغون مليح وجاي ثقيل. بريف عند هذاك لو ميم ماغازان شريت تانيك هادوما الكيسان الادريس. دونك جايين هكا فيهم لهنايا اون باي تجي فيها 4 ب 12000 ملاح بزاف في البحر ولكن خرجوا ولا ميم في الدار على كل حال. شريت ان باكي تاع المساسك باسكو دائما يتبحروا ما نعرف كامل يروحوا وشريت هذايا لو غولو باش نديرو في لي زيتاجير تاع الموبل شوسور تقدروا تستعملوه وين حبيتو ميم في فريجيدير. هو يقول لكم مي بون فريجيدير جيفيت هاد لو جونر دو ماتيريو هكا مغلوقين. دونك جاي هكا كاين فريمون بليزيور موتيف وهذا بزاف شباب. هذا ثاني يدير 12000 وجاي فريمون طويل ويدير 45 سنتيمتر لهنا في العرض. اي اونفان شريت عنده هادوما لي غون. دونك اللي تبعوني على بالهم بلي انا نستعمل بزاف لي غون باسكو عندي ان بروبليم دو بو دونك جي دو ليكزيما. وهادوما لي غون هادوما سنوريهم لا فوتو ديالهم. هادوما فريمون هما المخيرين الاخرين كامل يتقطعوا مي هادو يشدو كوميم اسي لونطون يديروا 24000. دونك توجور في درغانا البنات هاد الخطره في المارشي. دونك برا في المارشي على برا شريت هاد لا جوب ب 70000 جايه طويله هكايا كحله ولا هنا دونك الاستيكي. هو قال لك ستاندار مي ماشي ستاندار تكون 36 38 با بلوس. جايه لهنايا فريمون شابه فيها دي بتي ديتاي هكايا اون دونتيل و دي بتيت بوش ولا هنا بيان سور لو كوردون ديالها باش تتربط. 70000 برك الوغ كو في الحوانت تلقاوها 120 ولا 150000. القماش الي فريمون بيان وماشي ترونسبارون. وشريت تانيك في المارشي هاد الخطره كوفير. دونك واحد يبيع سبيسيالمون غير الخمارات. هاد دونك الخمارات هذوما ايديال للصيف. شوفوا كش عاملين جايين لهنا شغل مخدومين ويتربطوا من اللور ما نقدرش نوري لكم مي يتربطوا هكا من اللور ومن بعد هذا تجيبوه هكذايا. فريمون بزاف شباب كي تلبسوه بورتي فريمون تري بو هكا ما يبانلكمش كاع هكا بور فو سي فوالا طويل على كل حال. مي البنات اللي يديروا حجاب نورمالمون جينيرالمون يعرفوا هاد لو جون دو فوال. جايه رقيق كيما قلت لكم لا ماتيير بزاف شابه سوبل. وهذا لو بلو كنت حبته باسكو ما عنديش. الوغ هذا شريته ب 80000 ويقول لك 85000 مي خلاوه لي ديراكتومون 80000. في ربيبه لي ميم يديروا 100000 بارتو 100000 ابار في ساحه الشهداء وفي درغانا هاد لقيتهم ب 80000 دونك 85. فوالا لو بري بلا عندكم ولا حابين تشرو هاد الخمارات روحوا لهداك المارشي تاع درغانا تلقاو حانوت يبيع غير الخمارات دو بريفيرونس خا تحط تشروه ب 100000 الواحد. الوغ رحت لارديس وشريت غير دو تروك دونك نوريهم لكم رابيدمون. شريت هاد لي دو شوز الادريس دونك de la peinture ou هادوما les crayons de couleur. Alors pour les prix les crayons de couleur Jumbo Maxi هادوما يديروا 34000 وشنو جايين جو خشان هكا دونك ملاح للدراري صغار. وهادوما يديروا 21000 سي لا مارك تكنو مي بون نجمو فيش دو لا مارك سي سورتو باش الادريس يدير دي اكتيفيتي وكل حاجه. دونك هادي سي دو لا بينتور ا لو. وهادوما لي كريون معاهم كاين ان تاي كريون اون بليس كيما قلت لكم خشان وباينين بلي يشدوا له تري لونطون.
رحت لربيبه وشريت كالكو تروك دوك نوريهم لكم. الحاجه الاولى رحت عند واحد الحانوت اسمه سولدو، هضرت لكم ديجا عليه صافي واحد 2 ans هكاك. شريت الادريس راني شافيها من تما، دونك يبيع كو دي تروك ا دي بري يعني فريمون هابطين. شريت له هاد لونسامبل ب 60000 برك. فوالا على بالي بلي سون بوكو بلو شير ايور، سي بور سا نقول لكم سي با تري شير. دونك هكذا ان بتيت انسامبل ديباردور مع لو شورت ديالو بزاف شباب. شوفوا سي تري تري جولي. دونك خديته له اون تاي اس باسكو سي دي تاي هكذايا اس ال ايتترا، وهذا يجيه تاع 3 ans فادير مع لو بتي شورت ديالو تري تري مينيون. عندهم فريمون دو تو. انا ما حبيتش نكثر باسكو ادريس عنده كلش، دونك جو فواي با لانتيغي علاه نشري. هذا كيعجبني اون بليس خفيف هكا. توجور في رويبا كاين واحد الحانوت اون فاس لا بوست، كاين بليزيور ماغازان يبيعوا للرجال. كان حاط هكذا على برا ان غران بانيي لي تيشيرت كامل و لي بولو ب 100000 برك. دونك فوالا سي اون بون اوكازيون اوسي البنات اللي يحبوا يشرو شي حاجه لوغ ماري ولا لوغ كوبان ولا دبروا ريسانكم. دونك هذايا جو لي بري اون اكس ال باسكو سي با دو ال، هو نورمالمون يلبس دو ال. فوالا كيفاش عامل لهنا مرسوم فيه جوغ تاع بولو vraiment شباب très très joli. la matière تاعو c'est du coton ولهنا جاي شغل محكوم هكا. دونك عجبني اون بليس غير 100000 قلت بوركوا با. بعد رحت لان اوتر ماغازان هذا درت لكم عليه في انستغرام وكنتو تري نومبروز سقسيتوني وين جاي اكزاكتومون. راح نزيد نفهمكم اونكور اون فوا لهنايا اللي يعرفوا لا بغادري. ما تعرفوش لا بغادري كي تروحوا الريبه تسقسيو على لا بغادري اون فاس الدخله تاع لا بغادري دوزيام، يعني كاين زوج دخلات. كاين الاولى جايه من في الاول كان من جهه الطريق، وكاين لا دوزيام كي تروحوا اون بروفوندور كاين الدخله الدوزيام. هذيك الطريق اللي تقابل الدخله كاينه اون روت ا دروات. هاد الماغازان هذا اللي هندير لكم عليه جاي لتما في هذيك لا روت. دونك عنده دي بوشيت وعنده دي صندال دي بري بزاف هايلين. باغ اكزومبل لي بوشيت راهم كامل ب 1000 دينار. انا شريت هذه سي ان راهي على مود، وهذا لو موديل هذا تاع زمان ما مير عندها بريسك لا ميم بوشيت. دونك لهنا لداخل جايه هكا دوبلي اون بلو، لا بوندولير ديالها هكا كما راكم تشوفوا، ومن اللور فيها دي موتيف بربر بزاف شابه ب 1000 دينار. فرانشمون ان بتي ساك كوم سا سي بارفي. شريت كانيت هاد لا بوشيت كيف ب 1000 دينار. شوفوا شحال شابه البنات، ولي ديتاي بزاف شابين فريمون مخدومه تري بيان. فوالا دونك لي كولور اكزيستي هكا اون بيج، وكاين كانيت جو كرو اون بلو. كاين بليزيور كولور. لهنا تحل هكا والداخل دونك فيها كيف لا بوندولير ديالها تحبوا تعلقوها. فرانشمون لي فينيسيون ديالها بزاف شابين، و بور 1000 دينار جاشيت باسكو تلقاوها ايور 1500 حتى ل 2000 دينار. بليزيور موديل روحوا تما تشوفوهم. وفي انستغرام جي بارطاجي معكم اون بتيت ستوري وريت لكم شويه لي موديل اللي كاينين. من بعد رحنا كانيت الجيت سيت. دونك كاين جيت سيت في رويبه، وكاين كانيت جيت سيت في لا فيجري دونك قدام سا ميزون. فوالا اللي ما يعرفش بغيف جي اشتي تما دو زارتيكل كانوا حاطين كلش ب 2500 دينار 250000. دونك بيان سور غندخل باش نشوف واش كاين كوم موديل دابور باسكو 250000 سي با دوني. دونك يافي هادوما لي شوميزيين اللي حابه نشري واحد دوبي لونطون اللي جايين هكا طوال كومبليتمون. فوالا ومخدومين لهنايا. شوفوا الخدمه تاعو شحال شابه. دونك هادو ايور يديروا 3600 راهم دايوغ البري تاعو اوريجينال سي 3800 دينار 3800 ورجعوها 2500 يعني 250000. فوالا خديتها اون تاي اس جاتني تري بيان. فوالا لي ديتاي دونك سي ان شوميزي هكايا بزاف شباب، والقماش تاعو هايل هذاك اللي ما يتكرفسش. رايح هكا اغيور اون بلو. وشريت كانيت اون بير دو صندال هكايا. لو سول بروبليم مع هاد لا بير دو صندال هي قصت اون سول بير جاتني تري بيان. لا دوزيام ما قصتهاش، وفينالمون لا سيميل طايره شويه هكا سي با تري غراف. على كل حال نلصقها مي كوميم تغيدكم الحاجه كي تشوفوها جدا ومن بعد تلقاو هكا ان بتي ديفو. دونك من تحتها سي دو كريب. دونك فرانشمون لا سيميل الي بارفيت وجايه ليجيرمون كومبونسي. لو موديل اي ترو بو رايح هكا بوينتو، ولا هنا كي تحطوا رجلكم سي تري جولي جايه كروازي. فرانشمون بزاف شابه بور 2500 دينار. كيف سي اون بروموسيون. خديتها انايا اون 37. فوالا سي ما بوينتور وجاتني سور ميزور. Je me suis rendu compte que j'ai filmé sans mes bagues ou mon petit bracelet parce que tout simplement la batterie طاحت لي وكي عاودت وليت باش نفيلمي ما عاودش درتهم. Donc voilà, sûrement que vous avez dû remarquer. Si vous l'avez remarqué, قولوا في les commentaires, ça va me faire rire. Bref, donc j'espère هادوما لي زاشا يكونوا عجبوكم. En tout cas انايا
ça m'avait plu. كما نقولوا الواحد كي يشري يدير شويه شوبينغ يبدل شويه على يبدل شويه هو جو سي با سي ان بو بيزار مي لي فام حنا نحبوا كي نديبونسيو دراهم نحسوا روحنا ملاح دونك ça m'a fait du bien d'acheter هكا des trucs. Bref, j'espère هاد لا بيت فيديو عجبتكم. ولا عجبتكم نيزيتي با ليسي ان بوتي لايك. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم في ناس تحبوهم يا بنت ان شاء الله.